آنسة سحر، أنا كتبت بتقريري أنك قتلتي دفاعا عن النفس، وأعتقد هذا رح يفيدك بالمحكمة. خذ الإجراءات. إذا صار فيني أمشي. إيه فيك تمشي، بس نحن رح نضل وراك لحتى توقع. مو أبو كفاح اللي بيوقع، وأنا بوعدك إنك ما رح تضل كثير بمحلك.